هنعمل النهاردة فيديو مجمع لمنيو وصفات أو أكلات أسبوعية. هيكون منها أكلات تنفع للغدا وأكلات للعشاء والفطار كمان ممكن تبقى سناكس، وهنعمل كمان وصفة حلويات في الآخر. أول وصفة هنعملها هتكون شعرية بالبسلة، وهي تكون وجبة متكاملة مع بعضها. كمان هنعمل كوردون بلو بطريقة المطاعم بالظبط، وهيطلع مظبوط ومش هيفك، وهيبقى يعني طعمه حلو جدا. كمان هنعمل صينية جلاش بالجبن والخضار بالطريقة بتاعتنا القديمة اللي احنا كنا بنعملها زمان. كمان هنعمل وصفة بطاطس مقرمشة وصحية، هنقليها من غير زيت خالص، وهنعرف بدايل قليها تكون ايه. كمان هنعمل توست بالزبدة، تحفة جدا ولذيذ. واخر حاجة هنعملها في الوصفات بتاعتنا هيكون الحلو، وهتكون تشوكلت كيك بصوص الاوريو. هي مختلفة شوية عن الكيك العادية بسبب صوص الاوريو، وهنعرف دلوقتي هو هيتعمل ازاي. اول وصفة هنعملها معانا هتكون الشعرية بالبسلة، وهي وصفة يعني هتبين لنا ازاي ان الشعرية اصلا مش بتكون للشوربة بس، لا احنا ممكن نعمل بيها وجبة، ووجبة متكاملة كمان فيها خضار. وان كمان البسلة مش بس نعملها برز، لا احنا ممكن يعني ندخلها في اكلات تانية. عشان نبدأ بالوصفة، اول حاجة هنحط حلة على النار، نحط فيها معلقة سمنة، وبعد كده نحط بصلة مبشورة. يعني هنزل مع السمنة دي ببصلة مبشورة، وبعد كده بقى هسيب البصلة يعني شوية كده لحد لما تدبل او تاخد لون بسيط خالص. وبعد كده هنزل بطبق بسلة وجزر كانت متجمدة عندي في الفريزر، وهفضل اقلبها كده واشوحها شوية، وبعد كده هحط التوابل بتاعتها هتكون بسيطة خالص. هو يا دوب ملح وفلفل وبهارات كبسة، ولو حابين بس نزود مرقة فورية مفيش خلاص، يعني هي كفاية قوي دول. بعد كده هقلب التوابل كده مع بعض، وهزود عليها كمان اي بقى منكهات احنا بنحبها، يعني مثلا ليمون ناشف، قرفه عيدان، ممكن قرنفل، ممكن حبهان، زي ما انتوا عايزين اي حاجه من الحاجات دي يعني بتكفي. هزود شويه شوربه على البسله، علشان انا عايزه البسله يعني تستوى شويه، تدخل في السوا شويه. يعني تقريبا هنسيبها كده نص ساعه على النار. بعدين بقى نبتدي نحمر الشعريه. هحط طاسه على النار فيها معلقه سمنه او زيت او زبده زي ما انتوا عايزين. هنحط عليها كميه الشعريه اللي احنا عايزينها، وهنبتدي بقى نقلب فيها لحد لما الشعريه تاخد كلها لون ذهبي. بس احنا مش هنسيب ايدنا واحنا بنحمر الشعريه خالص، هنفضل طول ما احنا واقفين نقلب فيها، عشان الشعريه كلها تاخد لون واحد لحد ما توصل بقى للون الذهبي. هناخدها بقى، هيكون تقريبا عدى نص ساعة على سوي البسلة والجزر. هنزل بالشعرية عليهم، وبعد كده بقى هقلب واشوف الشعرية يعني هتحتاج شوربة كمان ولا لا. يعني هنظبط يعني سويها، يعني هنشوف هي تحتاج كمان يعني شوربة او مية، ولا هو كده كفاية. طبعا هي تحتاج شوية صغيرين هنزودهم. وبعد كده بقى هنهدي عليها ونسيبها لحد لما تستوي وتتردد خالص. عايزه اقول لكم انها وجبه حلوه جدا، طعم الشعريه مع الخضار حلو قوي قوي. مش بس الرز بالبسله اللي بيكون حلو، لا الشعريه كمان بتكون حلوه جدا مختلفه. انا كمان عملت معاها فراخ مشويه، وبعد ما بجهز يعني الوجبه كلها، انتم ممكن تعملوا معاها كفته او مثلا او الشيش طاووق او فراخ باي شكل. بعد ما بعملها حرقت لها فحمه، وبعد كده هغطي عليها عشان تاخد يعني عارفين الوجبه كلها تبقى يعني اخده كده طعم وريحه الفحم. بنفس الشكل ده كده هي خرجت حلوه جدا جدا، طعمها مختلف خالص، طعمها كمان جديد وطعمها لذيذ قوي. جربوها وقولوا لي رايكم فيها ايه. تاني وصفة هنعملها هتكون الكوردون بلو. هنعمله زي المطاعم بالظبط، يمكن احلى كمان. احنا دايما بناكل الكوردون بلو بره، وبيبقى عندنا اعتقاد كده ان احنا مش هنعرف نقفله مثلا، مش هنعرف نظبطه، او مش هيبقى مظبوط، او الحشوه مثلا هتخرج منه وهو بيتقلي، او مش هنطلعه زي ما احنا بناكله بره. لا بالعكس، الوصفه دي يعني هتظبطه، وهيبقى زي ما بناكله بره بالظبط، وهيبقى مظبوط، ومفيش حاجه الحشوه مش هتخرج منه من غير ما نقفله باي حاجه. انا عندي صدور فراخ جبتها، طبعا غسلتها اهم حاجه الاول، ونقعتها كويس وغسلتها وصفيتها من الميه. بعد كده بفتح الصدر من النص، بس مش بفتحه للاخر، يعني بفتحه كده وبسيبه متقفل من اي طرف. وهدق الصدر شويه، علشان يعني انا عايزاه يرفع شويه معايا، عشان انا هضغط الاتنين على بعض ما يبقاش تخين قوي. وطبعا هشيل اللي هي القطعه الرفيعه اللي بتبقى في الصدر من تحت، اللي هي اسمها نسيره دي. وهعمل بقى في كل الصدور كده، يعني هفتحهم بس طبعا مش للاخر، وهحطهم كده بين كيس، وهحاول ان انا يعني ارفعهم شويه. التتبيله ميه بصل وملح وفلفل وبابريكا، شويه بصل بودر وخل وليمون. والخل والليمون ضروري جدا جدا مع ميه البصل. ممكن نحط بصل، بس ساعات البصل اللي هي القطع البصل نفسها بتفك الخلطه، بتفك البقسماط من على البانيه. فاحنا عشان كده هنسيبه يعني بالميه البصل افضل. وهنحاول نكتر شويه في الملح وفي الليمون والخل، مع شويه التوابل دول بقى.
وهيبقى حلو جدا. ويا ريت ما نزودش عليه اي توم خالص، ولا توم باودر ولا توم، بيغير من طعم البانيه او الكوردون بلو خالص. هحاول احط بقى يعني كل قطعه كوردون بلو كده، او كل قطعه من الفراخ، من صدور الفراخ، هحطها في التتبيله ديت، واحاول ان انا ادخلها من جوه ومن بره. انا هغطيها واسيبها بس شويه صغيرين خالص لحد لما هجهز يعني الحشوه بتاعتها، واجهز كمان اللي هو الكفر اللي احنا هنغطيها بيه من بره. هجيب بقى بيض. هنعمل زي ما كنا بنعمل البانيه زمان خالص، اللي هو طبق يكون فيه دقيق وطبق يكون فيه بيض، والبيض هحط عليه ملح وفلفل. وبعد كده البقسماط، انا البقسماط بتاعتي عموما ببقى حاطه عليها معلقتين دقيق وشويه بقسماط من الصفرة. انتوا ممكن تسيبوها بقسماط عاديه كده خالص. جهزت كمان جبنه اللي هي الشيدر، اللي هي بتبقى الاورنج دي اللي بتسيح. اهم حاجه بس تكون جبنه بتسيح. كمان شرايح رومي مدخن او لانشون فراخ. انا ما كانش عندي رومي مدخن، حطيت لانشون فراخ. بس شرايح الجبنه الشيدر اصلا هي مدخنه، ففي الاخر بيطلع لي طعم الرومي المدخن، وطعمها بيظبط في الاخر جدا. هعمل بقى الحشوه عادي، هحط قطع اللانشون وفوقها الجبنه، وبعد كده هسيبها زي ما هي كده، بس هحاول ان انا يعني اظبط الفراخ مع بعضها. بعد كده هحط كل قطعه انا قفلتها في الدقيق، وبعد كده هقفلها كويس خالص، يعني هغلفها بالدقيق كويس. وبعد كده هحطها على الخليط بتاع البيض والملح والفلفل، وبعد كده هشيلهم من البيض واصفيها بالراحه، واحطها في البقسماط، وهتقفل وهتبقى زي الفل. وهنعرف طريقه قليها الوقت ازاي. هعمل طبعا الكميه كلها، هعلي النار على الاخر الزيت، واحط كل قطعه لوحدها، ده الافضل يعني. مش هقلبها غير لما تاخد لون، ومجرد ما تاخد لون من ناحيه هوطي عليها كمان شويه لحد لما احس انها فعلا استوت خالص. هفضل بقى اقلبها من كل ناحيه كده. هعمل طبعا قطعه بقطعه علشان هو ده الافضل في السويه يعني. انا عملتها ولقيت اللي انا عايزه اكله. ممكن لو احنا عاملين زياده ممكن نعينه في الفريزر نجمده ونبقى نطلعه نقليه. عايزه اقول لكم انها طالعه تحفه زي اللي احنا بناكلها بره بالظبط. وانتوا زي ما انتوا شايفين الجبنه ما خرجتش منها، ولا الحشوه خرجت منها، ولا اي حاجه. هو الدقيق غلفها والبقسماط اكدت عليها بالبيض، فخلاص ان شاء الله مش هتخرج ولا حاجه. المهم ما نقلبهاش غير لما تخلص خالص. هي كده بتتاكل مع مكرونه وايت صوص، او مكرونه بصلصه حمراء، طعمها حلو جدا، جربوها. والوصفه الثالثه اللي احنا هنعملها جلاش بميكس جبن وخضار، فلفل وطماطم وزيتون. ممكن نزود بقى اي حشوه انتوا بتحبوها، لو حابين تزودوا عليها سوسيس بيبقى حلو جدا، او بسطرمه مع الجبنه. اللي انتوا بتحبوا تحطوه في الحشوه بتاعه الجبن ضيفوه عادي. عايزه اقول لكم ان هو طالع مورق وحلو جدا جدا، تقريبا زي الفطير، مش هتحسوا ان هو جلاش خالص. انا هدهن الصينيه. احنا هنعمله بالطريقه التقليديه بتاعتنا القديمه، اللي هو هنورق تقريبا يعني ورقه بورقه كده. هدهن الصينيه بشويه سمنه وزيت، وهجهز طبعا طبق يكون فيه سمنه وزيت يكونوا سايحين معاه، والفرشه بقى. وهدهن تقريبا يعني كل ورقه كده دهنه بسيطه خالص بالخليط بتاع السمنه والزيت ده. هفردها كده يعني ورقه بورقه، وهحط نص اللفه تحت، وبعد كده احط الحشو. يعني انا هفضل اورق لحد تقريبا لما اخلص نص لفه الجلاش. بمجرد ما خلصتها كده هجيب بقى الحشوه اللي انا عايزاها. انا اول حاجه بحطها الجبنه الكريمي، بتكون حلوه جدا في البيتزا او الجلاش. بحطها هي الاول عشان اعرف افردها براحتي. وممكن نحط بقى جبنه فيتا، ممكن نحط جبنه رومي، جبنه مثلا شيدر، يعني اي جبن انتوا عايزين تضيفوها طبعا ضيفوها عادي. وطبعا الاساسي بيكون فيها الموتزاريلا. هشيل بس الفلفل اللي وقع من الجبنه، وبعد كده بقى هحط طماطم وفلفل وزيتون. انا حطيت كده يعني، عايزين بقى تزودوا انتوا يعني اي حشوه زودوها عادي. وبعد كده اخر حاجه هحطها الجبنه الموتزاريلا. هاجي برضو هورق من فوق يعني برضو ورقه بورقه زي ما عملت بالظبط تحت. طبعا انا شغلت الفرن دلوقتي على درجه حراره 180 علشان الفرن يسخن قبل ما اجهز الصينيه. اخر ورقه بس اللي هي الوش دي بظبطها شويه، او بلفها على الفطيره كلها من تحت، او جلاش يعني من تحت، عشان يبقى شكلها مظبوط من فوق، وتبقى قافله على الصينيه كلها. بعد كده بقى انا بعمل لها شكل ان انا بحط زي طبسيه كده صغيره في النص، وبقطع من حواليها شرايح. انتوا تقدروا تعملوها بقى زي ما انتوا عايزين، مربعه، مستطيله، مثلثه، زي ما انتوا عايزين. بس انا بحب الشكل ده، بيطلع حلو في الاخر قوي. بس طبعا هو مش اساسي يعني، زي ما انتوا عايزين. بس كده. بعد كده بقى هدهن وشها بشويه سمنه صغيرين او زيت، وهدخلها الفرن. بس يعني ايه تسخن بس شويه كده مع بعضها. وبعد كده هجهز بقى الخلطه اللي انا هسقي بيها الجلاش. هحط بيضه واحده بس، شويه ملح وفلفل صغيرين، واكمل نص الكوبايه لبن، مش اكتر يعني، مش هنكمل الكوبايه كلها لبن.
بعد كده بقى خرجتها من الفرن، يا دوب هي ما فيش قعدت تقريبا 10 دقايق، واحط بقى الخلطه على وشها كويس، واحرك الصينيه كده علشان الخلطه تتوزع كلها في الصينيه. ودخلتها تقريبا قعدت من ربع ساعه ل 20 دقيقه. عايزه اقول لكم انها طالعه تحفه جدا، ريحتها حلوه قوي قوي، فعلا زي الفطير بالظبط. يعني هي دي احلى طريقه ليه، بيطلع زي الفطير بالظبط، ووجبه حلوه جدا جدا واقتصاديه كمان. وبالعكس فعلا طعمها حلو جدا جدا، فعلا تحس ان هو مورق وزي الفطير. جربوه بالطريقه ديت وقولوا لي رايكم فيه ايه. وبعد كده الوصفه اللي هنعملها بعد كده هتكون البطاطس المقرمشه. البطاطس ديت حلوه جدا جدا. هنعملها من غير زيت او من غير قلي، ممكن نعملها في الاير فراير او في الفرن، بتبقى نفس النتيجه عادي. بناكلها بقى فطار عشاء، جنب اي اكل، بتبقى حلوه قوي. انا جبت بطاطس وقشرتها، قطعتها وغسلتها وصفتها كويس جدا، بعدين بقى نشفتها من الميه. ضروري جدا ننشفها باي منديل عشان الاير فراير انا هعملها فيها. يعني ما بتبقاش مظبطه قوي لو احنا ما نشفناهاش. بعد ما هنشفها كويس، بعد ما صفيناها ونشفناها كويس جدا تقريبا ما عادش عليها ميه، هحط بقى عليها شويه توابل انا بحبها، يعني مثلا ملح وفلفل، ثوم وبصل بودر، بابريكا مثلا، ممكن بابريكا مدخنه، توابل فراخ. لو انتوا بتحبوا الكمون او الكزبره ممكن تزودوه عادي، اي توابل انتوا بتحبوها. بعد كده بقى هقعد ارش شويه، يعني ارش كده زيت واقلبها، وارجع ارش زيت تاني عشان تستوي كويس كلها وتبقى مقرمشه قوي. يعني هفضل كده اعمل فيها بنفس الخطوه دي كده شويه لحد لما احس ان كلها اتغلفت بالزيت. دخلتها الاير فراير تقريبا قعدت ربع ساعه. عايزه اقول لكم انها مقرمشه، طعمها تحفه جدا كانها مقليه في الزيت. ممكن تعملوها كمان في الفرن بتبقى نفس النتيجه. بعد كده خامس وصفه معانا هيكون توست الزبده. التوست ده حلو قوي، هو مختلف شويه وتوست ابيض، بس مختلف شويه عن التوست العادي ان احنا عاملينه بزبده، بيبقى حلو جدا، ريحته وطعمه مختلف عن التوست العادي. ممكن اصلا يعني ما ناكلوش بحشوه ولا حاجه، نحمصه كده وناكله لوحده، بيبقى طعمه حلو جدا. عشان نعمل العجينه بتاعته هجيب معلقه خميره ومعلقه سكر، واحط عليها معلقتين لبن بودر، وهبقى مجهزه جنبي كوبايه ميه دافيه للعجن. هزود عليها حبه صغيرين واسيب الباقي جنبي، عشان لما هزود دقيق الوقت انا زودت 3 كوبايات دقيق، هحط شويه بشويه لحد لما العجينه تتكون معايا. ممكن اخد الكوبايه كلها، ممكن اخد اكتر، ممكن اقل، حسب نوع الدقيق او حسب معيار الكوبايه اللي انا حاطاه بالظبط. هفضل بقى الفها بالمعلقه كده شويه، وهعجن لحد لما تتكون عندي عجينه بتلزق خالص. هسيب المعلقه بقى وابتدي اعجن فيها، هي هتاخد معايا عجن كتير جدا لحد لما تتكون العجينه دي. هنزل بمعلقتين زبده كبار انا مسيحاهم في الميكرويف، بس مش مسخناهم قوي يعني. طبعا هنحس ان احنا اول ما بنضيف زبده او زيت للعجينه بنحس انها فصلت شويه، بس شويه بشويه هتتظبط، ويعني ما تقلقوش منها، شويه بشويه هتتظبط وهتتكون عجينه تبقى حلوه جدا جدا طريه. هنفضل نعجن فيها شويه كده لحد لما العجينه تطرى قوي معانا، عشان هي العجن بتاعها بيفرق خالص في يعني في المعجنات بعد كده عموما او المخبوزات. بمجرد العجينه ما اتظبطت هحط شويه زيت على في الطبق اللي انا هحطه فيها، وبعد كده هغطيها بالاسترتش، وهسيبها لحد لما تتخمر خالص. انا عايزاها تتخمر كويس جدا. هسيبها بقى في مكان دافي لحد ما تخمر، وبعد كده بمجرد ما تخمر بقى هدهن على السطح اللي انا هعمل فيه زيت، يعني هدهنه بالزيت عشان هفردها عليه. وبعد كده بقى هنزل بالعجينه، افردها الاول عشان يخرج الهواء منها، ونظبطها بقى كده على الرخامه لحد لما نعملها بشكل مستطيل كده. تقريبا هنعملها شكل السينابون، يعني زي ما بنفرد السينابون كده هنفرده بشكل تقريبا مستطيل لحد لما العجينه تتفرد كلها معانا كده بنفس الشكل ده. بعد كده بقى هجيب زبدة وبعد كده هفردها فيها برضو زي ما بنعمل السينابون بالظبط، يعني هحشيها كلها كل طبقة التوست كده بالزبدة. بس يعني هي مش في الاخر مش بتكون زبدة كتير ولا حاجة، بس نحاول نفرد الزبدة في كل قطعة من العجينة بتاعة التوست. بعد كده بقى هنعمله رول كده، هنرولها زي ما بنعمل برضو السينابون بالظبط بنفس الشكل ده كده. وهنيجي بقى من تحت هنقفلها كويس، وبعد كده بقى نجيب القالب اللي احنا هنعمل فيه التوست ونلم العجينه على بعضها كده، هتدخل في القالب عادي وهتظبط معانا. طبعا ضروري جدا جدا ان احنا نسيب التوست نغطيه ونسيبه يخمر تاني نص ساعه على الاقل لحد لما يعلى قوي قوي. ديت بتفرق في سويه جدا. دخلته على فرن سخن على درجه حراره 200، قعد بس هي نص ساعه بس مش اكتر. انا ما دهنتش وشه عشان ياخد وقته في السويه وما ياخدش اللون من غير ما يستوي من جوه. عايزه اقول لكم ان هو طالع ريحته حلوه جدا جدا. طعمه طبعا تحفه بسبب الزبده، العجينه طريه جدا، طعمه مختلف خالص عن العادي، مش محتاج ممكن حشوه معاه ولا حاجه. جربوه بالطريقه ديت، هو مختلف عن الابيض العادي وطعمه حلو قوي. بعد كده بقى الوصفه السادسه والاخيره معانا هتكون يعني كيكه شوكولاته بصوص الاوريو. هي كيكه شوكولاته عاديه خالص، حتى احنا هنعملها في الخلاط، بس اللي فارق في طعمها جدا هو الصوص بتاع الاوريو. هجيب بقى المقادير بتاعه الكيكه نفسها، هنعملها كلها في الخلاط. هجيب بيضتين وفانيليا، وبعد كده كوبايه سكر وعليهم كوبايه لبن ونص كوبايه زيت بس.
هي دي المكونات اللي انا هعملها في الخلاط، وممكن نحط شويه خل صغيرين كمان. بعد كده بقى هضرب المكونات في الخلاط كتير لحد لما كل يعني المكونات تندمج مع بعضها خالص والسكر يدوب. يعني نعملها في الخلاط شويه لحد لما كل حاجه تدوب مع بعضها خالص. بعد كده بقى المكونات الجافه هبقى جايبه كوبايتين دقيق وعليهم معلقتين كاكاو، انا نخلهم مع بعض، واحط عليهم كيس بيكنج باودر، هقلبهم كده كويس. وبعدين هنزل بقى بالخليط اللي في الخلاط عليهم، وهنقلب بقى يعني بمضرب يدوي او بمعلقه او بحاجه، بس يعني لحد بس لما الدقيق يختفي، وهو يعني الدقيق ما عادش يظهر خالص، يبقى زي صوص شوكولاته كده. بس يعني مش هنضرب كتير، لا هنعملها بس كده لحد لما كل حاجه تدوب مع بعض. طبعا انا سخنت الفرن على درجه حراره 180. هرش او هدهن القالب اللي انا هعمل فيه او الصينيه اللي هعمل فيها، وهنزل الخليط كله وهخرج منه الهواء وهدخله الفرن. هو تقريبا هيقعد نص ساعه، لان يعني من تلت ساعه لنص ساعه، مش هياخد وقت كتير. الصوص بتاع الاوريو بحط نص كوبايه لبن وعليها بسكوته اوريو اللي هي بيكون فيها تقريبا 6 او 7 بسكوتات. هحطهم يعني اول ما اللبن يغلى هنزل بالبسكوت على طول. وبعد كده هزود عليه بقى يا اما معلقتين نوتيلا، يا اما معلقتين كريمه اوريو. في كريمه، يعني في كريمه الاوريو كده بتتباع زي النوتيلا بالظبط، او هي نوتيلا عادي، يعني دي او دي. هي بسكوت الاوريو اصلا هيدي طعم اوريو عادي. هنزل بمعلقتين كبار مليانين، وهنهدي بقى النار، وهنفضل بقى نقلب على الهادي كده بالراحه خالص لحد لما البسكوت مع الصوص مع النوتيلا مع اللبن مع كل حاجه تدوب مع بعضها. يعني شويه كده هنلاقي كل حاجه بقى ساحت ودبت وبقت زي الصوص كده. هسيبه بقى اول ما كده هو خلاص تمام، هسيبه بقى يهدى شويه، واول ما الكيكه تخرج من الفرن هخرمها بالشوكه كده، وهسقيها بقى. ممكن اسقيها لبن، يعني لبن عادي، او انا عملت لبن عليه معلقه كاكاو او نسكويك المتاح عندكم بيبقى افضل يعني. طبعا الكيكه سخنه واللبن ساقع، هنزل باللبن، هنلاقي الكيكه يعني شربته كله على طول. هسيب الكيكه بقى تهدى شويه والصوص يهدى كمان، وبعد كده هنزل بالصوص على الكيكه، وهو يعني هو دافي لسه، مش سخن قوي ولا ساقع، عشان ينزل على الكيكه بسهوله يعني. هظبط بقى الكيكه، ممكن كمان نحط على وشها شوكولاته مبشوره، او انا حطيت شويه نسكويك عليها، يعني حطيته على مصفى كده عشان ينزل بنفس الشكل كده يعني مفروض. عايزه اقول لكم ان الكيكه تحفه جدا جدا، اولا سهله وفي الخلاط وما خدتش وقت خالص، معموله ببيضتين بس واقتصاديه، بس الصوص تحفه جدا، يعني فعلا مخليها طعم تاني، مخليها مميزه جدا جدا. الكيكه هشه ولذيذه قوي، جربوها وجربوا كل الوصفات دي وقولوا رايكم فيهم ايه.